حبيبي. شو اخبارك؟ بس اريدك تدرس هاي الدبه. بالخدمه. فدوى روح لك معدل يا الله طيب. يخليك. فدوى روح لك. بالخدمه. معدل يا طيب. والله دوخنا هذا ابو الميار، هسه ما يقول عالم نايمه، عالم تريد ترتاح، صديق كذي. اروح الليل. مشكور يا قلبي. حبيبي بالخدمه. يا الله. بعد اخوك ما تقول عالم نايمه، رحمه لوالديك، ما تقول عالم مرضى تعبانين. طفي شلون تسولف وياك طفي؟ انت بس اريد اعرف هذا بيش تبيعه؟ اخوي انا على باب الله، لا اقعد انا يالي الطيني. بعد اخوك راح تعطيك شغله وترتاح. اولا الزم لين دايخين وروسنا توجعنا زوايا 25. هذا مال المي كله وزع للفقره، وراح اعلمك على الشغله وتقعد عند اهلك وترتاح. شنو هي الشغله؟ شنو؟ قناه تطب عليها، قناه علي اليتيم، تلقى رابط بال bio مخليه، هذا الرابط من تدخل عليه بارباح فلوس خير من يم الله. شكو واحد يبيع مي ارو، يشتغل بالخبز يابس، خليه يدخل بهذا الرابط ويستفاد ويقعد ببيته ملك ويرتاح ويستلم فلوس خوش. وبعد لا الشغل ترى دايخين ونريد ننام بعد اخوك. توكل على الله، الله وياك.